عقليتي قولي متي باقي عايش، باقي عندي الامان فيه. باقي نشوفو تما ورزقني بيك وليدي، ما دار والو الحياة دري. شويتيني يا وليدي شويتيني، خوخ مات ومشى عند الله وانت باقي حي، ما عرفتي عطيتي راسك الحليب. انا امتي كتعدي الكناس وهذيك الليله عمرو ما باتي في الدار، هذيك الليله ما باتي في الدار. ملي خرج نقلب عليه قال لك راه جات الحمله وهزوه البوليس ومقدم وداوه محطات قرعه صباغنا. العام اللي فات الكبيده ديالي دابا راه عدو عام وربع شهور، ومشيت لقات عند صباغنا 4 مرات ما خليت فيه طشت عليها بنتي وهزوه من القنطره تشارو من ديبه. فين مشيتي فتشتي عليه؟ مشيت لقرعة صراغنا 4 مرات، ومشيت لمراكش، ومشيت لأسفي، ومشيت للعطاوية، ومشيت لبنقرير، وما خليت فيه. مشيت لكازا، ومشيت ما خليت كبيدة فيه. مشيت ولا جاني خبار، وعيط لي واحد المخازني وقال لي ولدك هو في القلعة. وقلت له وليدي الحبيب صوروا وصيفطولي. قال لي الوالدة ما بغاش يوقف لي. وطلعت ولي مشيت عند ديك المخازني في القلعة، قال لي الوالدة في كورونا كان هنايا، قبل كورونا كان هنايا، وملي جات هاد كورونا ما عرفناش فين مشى. ايوا بنيتي، وانا طبت الحبيبة وخلى موطعو خاوي الكبيدة ديالي، خلى الكبدة ديالي، خلى موطعو خاوي. عقليتي قولي متي باقي عايش، باقي عندي الأمان فيه، باقي الكبيدة ديالي عندي الأمان فيه يجي. واش هو كان مريض؟ مريض الكبيدة، حق ما تعمل حتى حاجة. في الصباح ينوض الفريش قالو دخل شوف، ينوض في الصباح يطلب مني درهم نعطي له درهم قيل في الحومه، ما يعليش عينو مره دري ويش. ما حد جوج مرات تبت في المحطه مراكش، كتبت في المحطه، المحطه بنيتي قدام بوليس زعما ما يأديك حتى شي واحد في المحطه. بنت بيت في مراكش مشيت لسبيطار ديال الحومه، قالوا لي راه كان هنا واحد جمال العلاوي وما بقاش فيه حد ورخيناه. ملي وليت لعندهم قالوا لي لا هو جمال العلاوي وبحق ماشي طنجاوي، راه ود البلاد ود مراكش. امي ديالي هي بنيتي الحين يجيبوا لي بني ويعاونوني عليه. امي ديالي المره دي امراه ثانيه ولدك باغي نشوفو تجي الموت وحيده الكلوب بنتي الحبيب ومريض وتعدى حيده الكلوب بنتي وباغي بنيتي نشوفو وليدي محدي باقا والروح. وجهني نداء تنوجهني نداء اللي شاف جمال العلاوي، انا شامل محفوظي ولدي جمال العلاوي هزو من القنطرة شاف جديدة، واللي شافه وليدي يعلمني، اللي شافه يتصل بيا او يتصل بالحباب الله يرحمكم الوالدي. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.